Donc جات اللحظة الحاسمه، اللحظة اللي مدام نايله تستنى فيها، انتم زاد اللي قاعدين تتفرجوا فينا تستناو زعما كيفاش طلعت الدار، زعما تبدلت زعما لا. على هذاك نحب نقول ميرسي البسمة على خاطر بالحق الدار تبدلت 180 درجه. انا كي دخلت بالحق ما عرفتهاش الدار، وانتم بعد تو تشوفوا على عينيكم. Sinon نحب نقول مرة اخرى ميرسي البسمه، دار ياسر مزيانه، mais malheureusement بسمه elle a dépassé ال délai، donc فاتت الوقت اللي حددناه لها. ميرسي مرة اخرى بسمه. توا مدام ليلى déjà قدام الدار، انا متاكدة اللي هي على احر من الجمر تستنى باش تشوف الدار نتاعها كيفاش طلعت. Donc خليكم معنا باش نمشي نجيب مدام نيلة ونرجع لكم. Enfin مدام نيلة بحذايا قلبها بالدقدقة من بكري وهي تسأل فيا، تقول لي يا مروة كيفاش طلعت الدار، زعما مزيانة زعما لا. مدام نيلة قبل ما تحل عينيك خلينا نعمل شوية suspense، قل لي احساسك وشعورك كيفاش تويكا، شنو حاسة؟ والله je suis fière، اما نعرف اللي تبارك الله عليكم تعملوا في حاجات باهية ومتأكدة اللي أنا باش نلقى حاجة باهية. زعما تلقى اللي حبيت عليها؟ إن شاء الله. والله tu mérites انك في توا تكون عندك دار كيما هكا. عايشك بارك الله فيك. يعيشك. باهي نحلوا عينينا ولا لا؟ نعم كيما تحب. انت شنو تحب؟ Bien sûr. انا نحب نخليك انت تستنى شوية، ما يسالش. باهي انا شو نقول 3 2 1 وانت باش تحل عينيك. ان شاء الله. يلا 3 2 1. محلى تحب أنا في داري ولا مش في داري؟ لا انت مش في دارك. عايشك يا سيدي. عايشك عايشك. تفضل مبروك عليك. عايشك بارك الله فيك يا سيدي. الحمد لله إذا كله من فضل ربي، نحمد ربي ونشكره. بارك الله فيكم انتوما ولا بالحق. إن شاء الله كل واحد ساب حط يده في الدار هذه يجعل له قصر في الجنة. والله ولا بالحق من قلبي. حتى أنا والله من قلبي فرحت لك على الآخر. لا هذا احنا ما نحبوش نشوفوا برشا، احنا فرحانين على الاخر. مش دموع ولا فرحتوني، c'est vrai. واحد كان vraiment فهمتي عايش حياته متقلق وتعرف ال situation تبدا خارجه في الدار، والحمد لله يا ربي نحمدك ونشكرك. والله كله كرم من عند ربي وبارك الله فيكم انتوما. وقت يقول خليكم على ذوقكم، فعلا ذوقكم ياسر حلو وبارك الله فيكم. والله merci bien. بي انت تحب تشوف بيتك؟ ماذا بيك؟ بي اما اش قولك نشوفوا chambre نتاع البنوتات؟ اي ماذا بي. زعما بيت البنوتات خير ولا بيتك انت احلى؟ انا ديما عندي فيكم معناتها عندي فيكم الثقة. بيتي وبيت البنات. بيت البنات ماذا نمشيو نشوفوا بيت البنات؟ يلا نشوفوا بيت البنات. يلا مدام نيلة ما تخافش ما تخافش، شدتك شدتك ما تخافش، اجا بحذايا. Donc احنا تويكا في بيت البنات، زعما تبدلت ولا لا؟ بس ما تفنن، بس ما تفننت فيها ولا لا؟ C'est sûr c'est sûr. باهي ما نحبش نطول عليك برشا، حل عينيك. ما شاء الله الحمد لله، حلوة دورت كبيرة. اي spacieuse على الاخر ظهرت. محلاها يعطيكم الصحة. عايشك. وال meuble اللي فيها زاد اي كله classe محلاه عجبني. كاو نتاع زوز بنوتات سبسوبات مزيانات يعملوا فيها برشا جو بيتهم chambre نتاعهم. ان اش قولك في les couleurs وال papier peint؟ ياسر حلوة محلاها، عجبتني. donc عجبتك البيت نتاع البنيات، اما ما حكيتليش عليهم بناتك، في بالك ما حكيت لي عليهم حتى شيء، ما نعرف عليهم شيء. حكينا عليهم شوي. عندي زوز بنات يحبوا، فهمتني، اللمسات هذوما، وهما coquettes، يحبوا يعيشوا. coquettes، يا عيني يا عيني. شكون شكرت العروسه، امها ولا خالتها؟ انا امهم بحذايا، donc شكرتهم. وانت خالتهم. عايشك. عايشك. كبرتني، في بالك كبرتني برشا عاد هكا. عاد هما صغار، انت صغرونات. خالتهم صغرونا. ميسالش، هي امهم وانا خالتهم، ميسالش. عايشك. ربي يفضلهم لك، وان شاء الله هما زيدا يفرحوا بالبيت نتاعهم. هكا بيت الصغرونات. ميرسي، محلاها. تعرف انا من شنيا خايفه؟ تبدا انت غاطسه في الكوجينه وهما قاعدين هونيا زوز حاطين الراس على الراس، عندك انت في والله الكوجينه. كانك حاضرة. قش قلت لك مش خالتهم انا، donc انا نعرف. أيوة، على هكا ولا؟ والله جبتها قد خد. نعرفهم هكا البنات، ربي يفضلهم لك. عايشك، باهي. عايشك. تويكا وين معاك. نمشي نمشي وين نمشي نمشي ونكمل نوريك الدار، ماذا بيك تعرف هي تحب متشوقة. تحب تشوف، متشوقه. متشوقة ما نتعذب. باهي باهي العز، باهي العز، باهي. قولي نمشيو نشوفوا salle d'eau ولا نمشيو نشوفوا الكوجينه قبل؟ وانا ديما مخليتك على راحتك. انت لا لا، انت شنو تحب؟ والله مخليتك على راحتك خاطر باهي. انت نعرفك، فهمتي، ذوقك باهي وتعرفي انت. عايشك. مسؤولية مسؤولية، راه مش هكاك تنشيط. باهي، donc نمشيو ونشوفوا الكوجينة على خاطر انا نعرفك صنافة. احكيو لي على التصنيف نتاعك والبنة، قل لي امور الكوجينة كيفاش؟ امور الكوجينة باهية. حكاو لي وقالوا لي يعني. قالوا لي انت صنافة، عندك كسكسي بنين على الاخر. باهي، هاي نمشيو بينا نشوفوا الكوجينه اللي باش طيب لنا فيها كسكسي ولا ملوخيه، دار جديدة ويكل ملوخية ولا كسكسي؟ تحب، على راسي وعيني. bon، يقولوا الملوخية عرقوب ملوخية، اخضر وكل، donc ملوخيه. إن شاء الله. يلا باش نمشيو نشوفوا إن شاء الله. الكوجينه اللي باش نطيبوا فيها الملوخيه. ان شاء الله خضرة. donc واحنا جايين للكوجينه، مدام ليلى غفلتني وعملت طله وتنجيزه على ال salle d'eau، اش قولك فيها؟ وعجبتني. ما عجبتك برشا؟ عجبتني. تبدلت. تبدلت complètement. فرحانة بها انت؟ الحمد لله يا رب. الحمد لله ربي نشكر. باهي، ما زلتش تفرح اكثر واكثر، تعرف علاش؟ على خاطر كي باش تشوف تويكا الكوجينه كيفاش تقلبت وكيفاش كانت قبل الماء، القاعة مفلوقه وتخرج في الماء، كانت فيها برشا مشاكل الكوجينه. بالحق. تعبتك برشا كانت الكوجينه. شنو تعبتني؟ مشكلتي كوجينة. الكوجينه كيفاش عليك؟ مرأة ومشكلتها الكوجينة ما يواتيش بعضهم، على ذاك مع ستار ديكو بقدرة ربي ما عندك حتى مشكل، على خاطر الكوجينة متاعك ما نجم نقول عليها أنا كان juste waouh. باهي، باش نقول لك 3 2 1 وتحل عويناتك ولا نخليك تستنى؟ لا يزيني مستني. يا مدام نيلة ما تعبت، تعبت. يلا 3 2 1 vas-y. أوه، والله الحمد لله يا ربي، الحمد لله، شكر لله، حلوة ما حليها. تبارك الله، ما فهمتش علاش ما شاء الله اللمسة نتاعكم تظهر حاجة كبيرة. لا هي voilà تظهر حاجة كبيرة، انت توا حسيتها spacieuse اكثر من اللي كانت هكا ولا؟ تشوفها في عقلك، انا نسكت وانت شوف. عجبتني يعني، بالنا يعطيك. مازال من بعد ومازال التصنيف والكل، وانت تبدا عامله جو في الكوجينه. يعيشك. انت قلت لي كو حسيتها، ما نعرفش علاش معاكم حسيت كل شيء ولا واسع معناها. هو صحيح، على خاطر احنا كان فما حيط كنت تفكروا هوني. تتفكر الحيط اللي كان هون؟ وينو الحيط هيك؟ طيرناه، voilà disparu، طيرناه وعملنا في بلاصتو ال placo هذايا. اي محلاه. زدنا وسعنا لك في الكوجينه اكثر، فكرة plus spacieuse مع ال comptoir، donc هكا ما تقعدش البنات تقول لهم هكا الدلايل والفطور في الفرش في البيت، راهم sur place. donc ال comptoir هذايا تنجم تاع في دايش هكا pratique على الاخر. محلاها بالحق. ولا. حلوة ياسر. واحنا من بكري فكرة. مش نحكيو على الملوخية ودار جديدة وعرقوب اخضر ويلزمنا نطيبوا الملوخية، بس ما ظهر لي حست بينا من قبل ما ندخلوا الكوجينه. شوف ال papier peint. ان شاء الله خضرة. قلت لك فرحت بيك بسمه. بالحق والله ان شاء الله خضرة محلاها، عجبتني. ياسر مزيان ال papier peint. وربي يفضلكم انتم عايشك. ويعطيكم ما تتمنوه، وحلوه ياسر بالحق. les couleurs. اي محلاهم كلهم لاصقين، عجبوني. ايوا style جديد. moderne moderne، احنا هكاك نتاع ال moderne راهو. اي تك تك محلاها ما شاء الله. تعجبني مدام نيلة كل شيء تك تك عندها تك تك. لا لا والله، وتحسها jeune اكثر مني انا مدام نيلة. لا حبيبتي ما شاء الله على بنتي. يعيشك. ما شاء الله عليك. donc عجبتك الكوجينه؟ حلوة ياسر ولا حلوه، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، ونشكر ستار ديكو برشا برشا. احنا معنا حدا مزيان. والله بارك الله فيكم، ربي يحفظكم الكل. بالمناسبة نحب نقول merci les sponsors نتاعنا الكل اللي كانوا في وقتهم، كل شيء جاي في وقته باش نجمنا نكملوا معناها. كلهم من فضل ربي، وهما بارك الله فيهم وربي يحفظهم الكلهم، l'équipe كلها. باهي. ما نسيوش حتى حد. حتى حد والله، ما نحبوا ننساو حتى حد. باهي مدام نيلة، شنو مازال ما شفناش؟ شفنا صالون، بيت الفطور، بيت البنات، الكوجينه، السادو، شنو مازال؟ ما عطيتونيش ال conception والله ما هاني شوف. يا لالا يا لالا، ما عطيتونيش ال conception voilà. donc نحكيو مع مدام نيلة. شنو مازال تو؟ ما نعرفش عليك شنو. نمشي نروح على روحي انا. يزي نمشي نروح. مرحبا بيك. إيه خلينا نمشي نروح هكا. باهي توا مازال chambre à coucher، بيتك انت. وعلى خاطر انت عزيزه علينا برشا، وعلى خاطر يعيشك، وعلى خاطر انت tu mérites وتستاهل كل خير. انا متاكدة اللي هي باش تعجبك، ناكد لكم اللي البيت نتاعك ياسر مزيانه. من غير ما تتكلم، من غير مقدمات، والله العظيم عجبني كل شيء والله. والله ما احلاها. باش ال chambre كل شيء ما تعجبنيش طيزي عاد. طيزي عاد، تبعونا عاد. مدام نيلة، احنا توا وصلنا لل chambre نتاعك انتي. كيفاش؟ بعد ما تبدلت الدار، ساعة عجبتك بقية الدار؟ عجبتني. satisfaite؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي. باهي احنا قلنا و déjà اول شرط حطيناه لبسمة que يلزم مدام نيلة عندها بيتها وحدها، وبسمة عملت لك بيت ياسر مزيانة، فيها papier peint ياسر مزيان، فرش ياسر مزيان، rideau ياسر مزيان. تحل عينيك ولا ولا نكمل نوصف هنا؟ ليه خليني نحل عينيا. هاي حل عينيك مدام نيلة. من الذوق، ذوقكم ياسر حلو والله بالحق. classe classe هيك خاطر كنتي classe. فينو انت فينو كيفكم انتم؟ عايشك. والله نشكركم برشا، بسمة زادة بارك الله فيها، وانت مروة غالية وعزيزة زادة، ومحلاكم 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 ما شاء الله. الحمد لله يا رب. الحمد لله يا رب. والله الحمد لله الحمد لله، والله نشكر ربي برشا والله. الحمد لله ربي يحفظكم. عايشك. بارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا. امين. عايشكم. قصدك في ال papier peint انا اول حاجة عملت لي هكا. اي محلاها كلها ياسر مزيان، نسق وحلو ياسر، عجبتني محلاها. توا tranquille، اي واحد يقلقك في الدار تدخل بيتك وتسكر الباب، خليهم هما وقت اللي تحب ما طيبش عشاء ولا فطور ادخل بيتك وسكر الباب. مروه مروه méchante، مروه méchante، مروه ليك. نقول لك حاجة، نقول لك حاجة، وقيد ظهر لي باش انت تجي ترتاح هوني à tête reposée، خليهم يتصرفوا وحدهم ما يسالش. قول مروه تحرض فيا، اي خليهم تبارك الله ما شاء الله صبايا يعملوا على رواحهم وانت يقعد هوني يا شيخه. ميرسي عايشك، انا نخمم على راحتك. عايشك merci، c'est très gentil voilà، c'est très gentil، c'est très gentil، ربي يبارك. je suis hyper gentille انا راهو، surtout مع مدام نيلة. عايشك بنتي، عايشك عايشك، ياخذ بخاطرك، ربي يفرحكم. يعيشك يعيشك. باهي انا كملت والدار الحمد لله يا ربي حفظت. الحمد لله يا ربي. باش نهز روحي ونروح. علاش؟ زورنا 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 زوروني كل سنة مرة. باهي OK. donc انا فرحتي من فرحتك. عايشك. وانا فرحانة على خاطر نجمنا équipe Star Déco انه نفرحوك حتى شويه. فيكم c'est vrai. الحمد لله يا ربي اللي بارك الله فيك. بالحق l'équipe تعبوا ياسر والجهود الكل تكاثفت وباش خرجنا لك الدار في الحلة الجديدة نتاعها. حلوة محلاها و conception حلوة والتكنيك نتاع الخدمة وياسر عجبني. تك تك راهو احنا كل شيء تك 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 ليل ونهار. بالحق راهو عندنا l'équipe تقعد ليلة كاملة وهما يخدموا في الدار باش نجموا يكملوا لنا الدار. bon فتنا الوقت شوية اما الحمد لله كملناها. وانت فرحانة بها؟ لا فرحانة برشا برشا والله. حتى انا فرحانة برشا برشا. فرحانة بيكم زاده وبارك الله فيكم والله من قلبي. عايشكم vraiment عجبتني برشا. يعطيكم الصحة. يعيشك. vraiment عجبتها برشا. انتم زاده اذا كان تحبونا نكونوا بحذاكم ونقلبوا لكم الديار نتاعكم ونبدلوكم الديار نتاعكم، ما عليكم كان تبعثوا SMS حرف S على 85 85 8. نعاود النمرو 85 85 8. انا ما بقى لي كان باش نقول لك تتهنى فيها ان شاء الله. ترى البنات خارجين عرايس منها يا ربي. ربي يفضلك ان شاء الله. يعيشك. ربي يفرحك ويسعدك. انت زاده ان شاء الله. يسعد l'équipe كاملة زاده. انت زاده ان شاء الله ربي يفرحك، ان شاء الله تفرح فيها الدويره نتاعك. انا ما بقى لي كان باش نعمل remerciement في الاخر ال espace Orchidée. Merci beaucoup فوسون على mise en beauté. احنا نتلاقاو ان شاء الله الجمعة الجاية في نفس التوقيت على نفس القناة في Star Déco. صباح على خير الناس الكل. Derbigum, des solutions innovantes pour le bâtiment. Sqanes Meubles, l'artisan de vos rêves. Electro MBH.